يعلم، وربي هو اللي يجازيني بالشر او بالخير، لان ربي سبحانه وتعالى يعلم سرائر الانسان. انا كي نكذب عليكم ولا نكذب عليكم اي حاجة، ربي راه يعلم سبحانه وتعالى، يعلم وهو السميع العليم. وحياه حلوة وحياه جميلة. انا انسان حاوس ناكل ونوكل الوالدة تاعي فقط، ما خصني والو، ما خصني حتى حاجة، ونبغي كاع الناس وحبايب قلبي، وشكرا لكم. يا ربي تنجحوا صحابية، ما ديتوش حبيه. سمحت بسفيان الله يطلق صراحة، وبكيت بكيت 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 في البحر اليوم، بكيت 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 بكيت، بكيت في البحر، بكيت بكيت من قسوة الحياة، بكيت بكيت حتى دموعي نشفت، بكيت بكيت في البحر، بكيت بكيت بحرقة. مهما كان هذاك إنسان، إنسان إن أخطأ، وبين الأمور الخاصة وأمور إن كان في السجن، أنا نقول الله يطلق صراحة على جال أختها العزيزة الغالية، عندها أخت يتيمة الله أعلم. أنا بكيت، أنا بكيت. والإنسان الوقت اللي أنا فيه ما عرفتش، والله ما عرفت، أنا على بالي أنا عايش لحالي، عايش بالك في عالم قديم. بصح سبحان الله، الحمد لله على كل حال. لازم الإنسان يحب لخوه الخير. أنا والله ما راه عندي والو في الحياة إلا الحب والأمان تاعكم فقط، والحمد لله على كل حال. وهذه هي اللي غادي نقولها، وشكرا حبايبي، شكرا. ربي يخليك، شكرا يا نحبك. بدلوا الموضوع، ما تحكوش على الناس، بدلوا الموضوع، بدلوا الموضوع يا حبايب قلبي. عمري 33. باسم رحال توحشته. شكرا ايمان على قلوب الاشتراك. المهم توحشتكم، توحشتكم، وراكم حبايبي. تيرارارارا تيرارارا امينه، شكرا امتار، شكرا يا حبايب قلبي الطيبين، شكرا لكم، الله يحفظكم. شكرا. عايشك. كلمات. C'est-à-dire انك شي واحد مشهور. فوبيا فوبيا. كرهتوني صح. شهاد التعليقات، شهاد التعليقات. راني مطلوب. كرهتوني، كم ظالمين. انا والله لاني مظلوم. راكم باغي نحبس تيك توك، مستعد نحبس تيك توك، بصح راني مظلوم. التعليقات نتوما حبايب قلبي، ماشي نتوما اللي تخلوني اصلا، ماشي الوقت اللي تخلوني فيه. راني مظلوم، تعرفونيش، ما حشرتونيش. تعليقات فايد ضم ظلمات يوم القيامة. ما عرفتوش انا خاطيني، راكم تظلموا فيا. شدت لكم. أنا كاش نهار رديت على تعليقاتكم يوم من الأيام؟ أنا كاش ما رديت عليكم من الأيام؟ أنا كاش ما درتكم يوم من الأيام؟ في التيك توك ونطلع مسطول في التيك توك وما ردش عليكم، تعايروني كل يوم ما ردش، شرشحتوا بيا التيك توك والاخر ما قلتش تعليقات، انا ما درت والو تعليقات. انا ما نبلوكيش، انا وين تبلوكيتكم؟ انا كنتو تعايروني توصلوني في كل اهلي وناسي، jamais بلوكيتكم. انا في حياتي ما تكبرت، في حياتي ما كذبت عليكم بالتعليقات، اني مخلوف في التعليقات. ما تامنوش كل حاجه في السوشيال ميديا، ما تعلقوش يا حبيب قلبي، انا نبغيكم. même انا نبغيكم، شكرا لكم حبايب قلبي. بصح عمركم ما تظلموا الانسان، ما تعرفوش حياتي. انا قلت نولي على جالكم، قلت نفرحكم، قلت ما عنديش ال problème، ما عنديش تاني مصدر رزق اخر من التيك توك. انا لا كرهتوني نتوما صاي نهود التيك توك ونعيش بسلام، انا ماشي تاع مشاكل. حسيت انا اكتر شخص في التيك توك انظلمت، اكتر شخص في التيك توك انا خاطيني مشاكل، انا اكتر شخص في التيك توك انا ما كنتش على بالي بلي هكا. انا بحياني مشوكي من نفسي، انا ما نتكبرش، انا درت المجهود تاعي ودرت كل شيء جميل باش نكون معاكم وبين وسطكم. تما إن رحتو نتوما ما عندي شيء بالله تيك توك، لكن التعليقات أكثر هاك تسيء لي. أنا لم أفعل شيء، ما فهمت، لم أفهم لكم حتى حاجة، بالعكس نبغيكم ونتمشى على شوركم، و jamais خرجت عن النطاق تاعي، و jamais رديت عليكم بالإساءة. بصح الظلم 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 ظلمات يوم القيامة. ربي يخليكم، شكرا لكم حبايب قلبي الطيبين، الله يغنيكم، شكرا لكم، الله يعطيكم ما تمنوا حبايب قلبي. راني شاكي بنحبوك، شاكي بنحبوك، انت منور التيك توك، شكرا. نحس روحي انا هو المكروه في التيك توك. شكرا يا حبايب قلبي لحبكم. تقولي توحشتك الجمال. انا والله لا راني مظلوم في كل شيء، والله بعد صار فيني نشاط. أحلفكم باسم الله عمري ما كذبت عليكم، وربي يعلم بحالي، ربي هو اللي يعلم بحالي. شكرا غازي، انتوما تاج راسي، شكرا. تعبت، ما عرفتش ندير والله. شو عندك شكيب؟ هدر والو كي راك داير خويا؟ صح. شوف غادي نعطيك نصيحة، essaie ما تدخلش في الموجة. كاين اللي كاين. راني ساكت، راني ساكت، ما راني مخلوع. معليش، donc عندك، شوف عندك ناس تبغيك وعندك راك مرضي امك، حاجة ما تقيسك. دير نية في ربي. ربي يخليك بابا، كي راك خويا؟ بصح انا نبغي الجمال ونبغي الحب والامان، ما نبغيكش هكا شاكيب. شاكيب تضحك. قبل الجولة. نقبل، درت لك abonner pas parce que ال compte قلعوه لي الاول. ما بنتش اخويا. ها قلعوا لي ال compte شاكيب، قلعوا لي ال compte. شنو الجمال، شنو الجمال. الله يسلمك، توحشتك. دي دير لا دير لي دير رارارارا. لي جماعة، تكبيس تكبيس تكبيس. كي راهي الوالدة شاكيب؟ والله الحمد لله يا رب العالمين، الحمد لله غاير، الحمد لله. كي راك لاباس؟ كي صحتك؟ توحشت. سامحني سامحني. شوف شوف شاكيب، نقول لك غير حاجة، انت انسان زين وقلبك مليح، الناس ما يعرفوكش. انت من انسان مشي تمثل بلي انت ناس ملاح، انت ناس ملاح شغل داخل بزاف ناس ملاح، فهمت؟ ربي يخليك. والناس كي يشوفوا بنادم ناس ملاح وقلبها ابيض شغل يحسبوها نقطة ضعف ويشدوك منها، فهمت؟ مانيش عارف والله، ما على بالي. لا دير النية في ربي، شوف دير ثقة في الله تعالى. دو غدوة ان شاء الله. شوفوا انا ما نتمنيش ندير les modérateurs اكثر ونقرا التعليقات، وعلى بالي قلتوا على اني نشوف les commentaires نحبوك، ما تجيش على التعليقات هادو. حبايب قلبي، انا ماذا بيا نكتب ثاني هذا الجمهور، جمهور كبير راه يظلم فيا. شنو ندير يا حبايب قلبي؟ دوك نشوف غدوه ان شاء الله 3 les modérateurs، وسامحوني هما يقعوا ستيلو، بصح ديروا في بالكم باللي والله ما كذبت في حياتي، ما كذبت عليكم، وراني مظلوم، راني مظلوم، راني مظلوم، وربي سبحانه وتعالى هو يعلم بحالي فقط. شنو نقول لكم، شكرا لكم على كل شيء جميل. فوت ايام جميله معاكم، الحمد لله، كنت محترم معكم في كل شيء، وهذه هي الحياه. وشكرا لكم يا حبيب قلبي، وانا على جل احبائي باغي نكمل، وهذه هي، وشكرا. عليلو اي بنادم يتمنى لخوه الشر يطيح فيه خويا. رانا في عواشير، تمنى للناس الخير باش ربي يعطيك الخير، ما يليقش يكون قلبك كحل. صاي خويا، رانا في عواشير، خافو. واه شاكيب. كي راك لاباس؟ بصحتك الشومبرا، الله يبارك، راك la classe. شفت كنت نقول لك في رمضان، قلت لك كنت نتحلك امورك، الشومبرا جاتك ما شاء الله، شفتها طلع لي record. بصحتك تستاهل، ربي يعطيك على حسب قلبك. الله يسلمك، بصراحة سعادة. لا دوك تعاود تولي. ها كنت نقول لك بنادم في الشهرة كاين مشاكل، هي قلت لك مليحة وماشي مليحة، اسمع بنادم. ما نكذبش عليك، صاي تعبت، نحاول لاجل محبيني جميلين حسن، راني نحاول، راني نحاول، ما قديتش. راني مخلوع في التيك توك، راني مشوكي. اختي انا وين نعرفك باش نديرك modératrice، بالك تبلوكي لي كاع الناس، بالك تبلوكي لي الناس تعرفهم، اللي بغى يعاير يغاير، اللي بغى يقول كلمة زينة مرحبا فوق الراس والعين. شكيب اضحك اضحك لما يشوفك تضحك هاكا. كي راك ça va بوبو؟ هادي غايبة. والله الحمد لله، واه مانيش ندير les lives كاع كاع parce que كنت live واحد صوالح و même كرهت التيك توك. تقرا؟ وراني نقرا. زير روحك في الدراسة قد ما تنجم، غير زير روحك. ننصحك لا ما تنشهرش، ننصحك ما تنشهرش، غير دير قرا وتعب ومانيش عارف شا دير، احسن. بصح احسن. علاش؟ احسن. راني باغي ننشهر، انا مانيش باغي ننشهر هكا، عندي حبابي باينين يبغوني نبغيهم. غادي مبقاتش. تتعب، غادي تتعب، غادي تتعب، غادي تشوف. انا رسلت ال message خدمتي الاولى، قلت لهم نخدم كلشي لا بغا بنص سومه، قلت لهم لا بغا ب100,000 في النهار نخدم. رسلت لهم message في ال privé، قلت لهم نخدم. ال problème انشهرت، راني خايف dérangement، قالوا لي dérangement، ماني باغي نتصب، باغي ça y est تعبت، ما درت ما زعما ما كان والو، ماني صافي وني ما فهمتش ندير، ما عرفتش ندير، راني هكا توهان. معليش، ربي يفرج ان شاء الله، وربي ان شاء الله يكون معاك، هذا ما نقول لك. امين يا ربي. شكرا يا مدام حلو على شكرا على القلوب، شكرا على شيء جميل رسلته، شكرا لكم. على بالي اني باغي نكمل في التيك توك قد ما نجم، بصح شاكي الناس تحبني، على بالي اني نشوف التعليقات الجميلة بلي نبغوك حتى برا. شوفوا برا يا حبيب قلبي، كان غير يفدوني، الله يكثر خيرهم كل الناس برا بالواطه، حب الناس برا ما شاء الله، حتى حبكم. انا عندي ثقة في نفسي، بصح تتعب نفسيتك، تتعب بعد الشيء. شكيب. تتعب. انا نخليك حبيبي، ربي يكون معاك وما دير الله والو في يحفظك. نفسك. بوباي. هاي. نلعبوا المرة الجاية. ان شاء الله حبيبي، بسلامة، تهلا لي في روحك وسلم لي على امك. سلامه، ربي يخليك. خويا، سلم لك. بسلامة. بوبوي، سلامه خويا. تفضل. شوف، الا باغي تسقم روحك تسقم، انت انسان عاقل، زعما خاطيك politique، خاطيك مشاكل، essaye هذو les فيديوهات اللي ديرهم تحت، فاهم؟ انت على نيتك دير فيديو باش تضحك الناس، الناس اللي تبعوك. essaye بعد على الفيديوهات، parce que فيديوهات هم اللي يجيبوا المشاكل. نعطيك نصيحة، parce que انا نعرف تيك توك، est-ce que تقبلها تقبلها، ما تقبلهاش ما تقبلهاش. شكرا لك، الله يجازيك. ورد بالك تضر انسان، ورد بالك كاش نهار تضر انسان. جزاك الله خير. parce que الا ضريت انسان، الا ضروك تا ناس وتحقرت، شفت روحك تحقرت، ارفد يدك ربي سبحانه وقول له جميع من ظلمني ولا جميع ما واحد حقرني، انا القوة تاعي ما عنديش، القوة تاعي الا لله، القوة تاعي عند ربي، ربي انت اللي عندك القوة، وكلت امري لك. كيما انا رفدت يدي ودعيت ربي، جميع اللي ضرني وسحرني وفركتني على داري وعلى ولادي وراني هايم في الزنقة وسحرني وكلت عليه ربي، مديت كل الشر ربي والحمد لله. الله يفرج عليك ويسر امرك ويرجعك لاهلك يا رب العالمين، ويشافيك ويفك السحر تاعك يا رب العالمين، ولا يقدرك يا رب العالمين يا الله، الله يقدرك يا رب العالمين ويسر امرك يا رب. ما يحفظك خويا. لا يا جماعة، الجمهور تاع شكيب جمهوره خاطيه مشاكل، ما يطيحوش للناس، يتبعوا فيه ناس على حسابه، والله ناس عاقلين. مثالي انا راني قلت لك شكيب، parce que الفيديوهات يجيب لك مشاكل كبار، راك تسمع، دير العين على روحك. ودبر راسك وتبقى عندك، تبقى عندك. واحد كل ما يتشهر كل ما يقع عليه المشاكل، وراك عارف روحك تا وين راك بلاصة. واه. موندا صاحبي ليك وحشة موندا. احكام صاحبي. راني هنا ندير الاحكام خويا. الجولة على كم؟ احكام عليا ولا عليك؟ تبر راسك. على كم؟ 5 K؟ لا تبراسك. 5 K. تقولي ننصحه في ال privé. علاش؟ انا كيما قلت حاجة تاع عيب، انا كي بغي ننصحه على حاجة تاع عيب راه يدير فيها ننصحه بيني وبينه. انا قلت له ما ديرش فيديوهات، هذه علاش نقولها له في ال privé. غادي نقول لك حاجة، معليش انا باش نرد. تفضل. فيديوهات اولا عفوية، وثانيا فيديوهات هما مصدر سعادة لبعض الناس، وفيديوهات انا ما غاديش نحبسهم. نقول لك علاه، فيديوهات اكثر سعادة يوصلوني واحد les messages وبرا يا كانيبال ما شاء الله، برا واحد الاحترام، واحد قال لك كل واحد شي يقول لي انا في السبيطار كي نشوفني نضحك، واحد يقول لي ضحكني. انا راني مشرف بالفيديو تاعي، ان كان les manières تاعي خطا، بصح راني متشرف واكثر تشرف باللي ضحكت وفرحت يوم من الايام الناس. وشكرا. يا خويا القرار انت هو صاحب القرار. واه مادام حاجة تسعد الاخر تفرحه ضحكه، راني مطمن بالي والحمد لله. الله يبارك. هيا 5 K فيا ولا فيك؟ هيا جيب 5 K. ايوا حبابنا كبسوا بارطاجونا ال live حبايب قلبي. ما نرحمكش، ما غاديش نرحمك. انا تاني، انا شوية مش مستعد للعب. انا تاني مش مستعد للعب، mais شفتك بانت لي على اللعب، ما كنتش نلعب انا. انا دوك نلحق 5 K نجرجرك. حبايب قلبي كبسوا. شكرا يا عبدو. جيب 5 K، جيب 5 K. حبيب قلبي ضربوا حاجة في ال box. جماعة 5 K نحكم لكم بيت تضحكوا، اعطوني 5 K. 5 K راح ترون. شكرا عبد الله كتر خيرك، شكرا جليس، شكرا شكرا جليس. 5 K راح ترون. bye bye. Bye bye. واه ما عندك والو كانيبال انت. علاش تا عندك؟ علاش تا عندك؟ انا ما عندي والو، انا ماشي نخلع فيك. تحكمني، كي تحكمني نتحداك. بصح انت راك عايش الدور. الحكم اللي تحبو نديرو لك، ماشي انا لو كان ندير لك الجولة تولي تعيي فيها على الاحكام. لا ندير لك الحكم. الحكم الاول راسك في الارض وكرعك في السماء، فوق ال fauteuil، فوق ال canapé. واه. الحكم الثاني قرعه ازيز تفرخ عليها هكا على وجهك ويقعد يسلك على راسك ووجهك. هذيك تربحني. غادي نربحك. جاتني ضحكه. راس الدنجاله. قالوا لي راس الدنجال. راس الكابويه انت، راس الكابويه. لا والله يضحكوا زعما اللي يقول لي وجه طومبا يا عمري عليهم، بصح والله نبغيهم. فارس النهار. شكون فارس النهار انت؟ كاع اسماوات فقمه، طومبا. يا حبايب قلبي والله ما زعما يعطوني سعادة طاقة. يا حلوين. يا حبايب قلبي عصافير حياتي. عندك تكبيسه؟ مانيش كيما كنت زعما، راني غير حليت غير اليوم شحال تماك من داري. يحبوك، يحبوك شاكيب، يبغوك رجال ونساء. والله راني نشوف الحب الناس يبغوني، بصح شوية واحد التعليقات راهم ياثروا عليا غير اليوم في هذا ال live. شوية تعليقات، كاين حب الناس ما شاء الله تعليقات، بصح شفت شوية بزاف سلبي، ما عرفتش اش درت. ربي يخليكم، قال لي واه نبغوك، الله يكثر خيركم يا عمري، انت نبغيكم عصافي حياتي. وانا علاش ما يحبونيش شاكيب؟ تيحبوك انا ما يحبونيش علاش؟ تيبغوك كانيبال عاقل ناس ملاح. الله يحفظك صاحبي، الله يحفظك. لا تحبني تأسف. ولا ما تحبنيش؟ والله لا نبغيك، انا كي نخاف منك انت كي تبغي تدخل تدخلني في مشكلة ونهرب منك، بصح نبغيك، انسان طيب معايا وانسان. انا والله ما نكره يا كانيبا حتى واحد، نبغي كاع الناس، انا مشروكه. قال لك انا بخاف. تدخلني في مشكلة نهرب دي. نخاف. اعطيني احكامك. ورا احكام ما جبت والو. هاي ندير لك حكم طرواكه، هاي سيارة رمليه، هاي ماكش يعطيها لك سيارة رمليه. مانيش باغي نلعب، راني جيت غير نهضر معاهم حبايبي. راك دير live برا ولا ماكش دير؟ مانيش نلعب، مانيش قاعد نحل. البارح ما حليتش، مانيش نحل، مانيش نقد. bloque شيك. راني مشوكي صاي، راني كاع صاي، مانيش عارف. باغي خصني غير خبزه حلاليه ونجبد كانيبال، خصني غير خبزه حلاليه. ومن منبر هذا اللي يتصل بي يقول روح تخدم وما يطردونيش وما يديرونجوني، نغسل الماعين، نسيق، نولي كيما كنت قابل ب100,000 150 في النهار. والله نخدم، وديروا كون مانيش نخدم ديروا فيديو يقولوا بلي نخدم، والله نخدم. هذا نداء سقاع اللي كاش انسان عنده محل، عندك restaurant خويا نخدم ونحاول نحب السوشيال ميديا، ودرقني لا بغات تحطني نغسل الماعين في كوزينه وبلع عليا باش ما يشوفونيش الناس ونخدم. والله تعبت، والله راني نقول والله يا كانيبال لا نخدم، والله نبغي نريح، عييت. خوتي شاكيب راه جاي simple، مش نبدل الشخصية تاعو ولا نبدل corps تاعو ولا داير شعر ولا داير كاش حاجة، زعما راه كي هو كي انا، زعما هكا راك فاهم. تعبت كانيبال، خبزه ولا لا كانيبال تعبت. ما تبكيش ما تبكيش. ما درت والو كانيبال، والله ما درت والو، حاجة ما درتهاش، صاي مانيش عارف شنو ندير، ما عرفتش شنو ندير. ما فهمتش الناس اللي داير الرذيلة ودايره صوالح ما درتوش كيما هذا، ما دار هذا شراه داير، راهي وروني شراه داير السيد تبكوا فيه، علاش؟ حرام عليكم والله. واش دار؟ انا ما راني في التيك توك jamais شتو دار حاجة تاع عيبه، jamais شتو دار حاجة تاع عيب. والله لا رسلت vocal نتحدى ولا شيء، vocal راه عنده. الشعب رخيص باش كتقولي طومبا. قلت له نخدم طومبا، يقول لي طومبا. راني ضحكيك باش نحي لك البكيه. يقول لي طومبا c'est vrai. سيد راهي سيد راه الدموع راهم يطيحوا والله العظيم. كاين انسان كيما قادر يجي في روحه، قادر يدير حاجة تكثروا عليه، والله كاين اللي ما يقدرش. مانيش باغي نشكي كانيبال، مانيش باغي نشكي. هذا كون جلاما كره خارج فيكم، مش سامع كاع بيكم، انتم اللي خارجين فيكم اللهمات وخارجين فيكم التبهدين اللي داروهم، اللي سحروا عباد ربي، اللي داروا الدعاره. هذا ما دار دعاره، هذا ما خدم بالنساء، هذا ما دار الرذيلة باش ديروا له كيما هكا. انا نقول لك من هذا المنبر اقعد وعندك حبابك يحبوك ويدعموك وما بتسوى حتى واحد. l'essentiel انت راك مع ميمتك في الدار. هاو على جالها راني ما كاش بعد كون حبس، ما كاش مصروف في الدار، غير انا نخدم نصرف، يجوا عندي ويتنقصوا. راك انت وميمتك. انا وميمتي وبين بنات اختي مساكين. ما تخافش، انت ما تخدم مع اصحاب الكوكايين، ما تخدم الغبرة، خاطيك. ما انت اي واحد يجي عندك يقلب لك تليفونك يسيبك انت normal انت الحمد لله. لا يجوا عندي يسقسوا عليا هنا يجوا عندي، انا نخدم غير نسيق الماعين، نغسل الماعين، نسيق. انا خدمتي هاد الصوالح هادو زوج في حياتي، يا نسيق في الباطيمات يا نخدم في كوزينه في restaurant. والله العظيم انا نهضر لكم نيشان، تحبوا ولا تكرهوا خويا. الدولة الجزائرية تشوف كلش، ديرها مليح في راسك. والدولة الجزائرية عمرها الا تدي واحد للحبس وهو مو داير والو، كونك هاني ما تعمرش راسك. لا والله من هذا côté لا، نفسيتي من الظلم، زعما ما عرفتش انا كون انا باغي نريح خبزه ونريح صاي، نقعد هكا مريح. انا ما عجبنيش بيه تيك توك هكا يخوف. انا راني خديم في التيك توك، انا راني راجل ونعرف روحي واش كاين في التيك توك. شت الحبس، شت الحبس، ما كاش la mafia كيما تاع الحبس. انا ما دخلتش غير وين كاع في الحبس. التيك توك كثر من الحبس خو. لا تيك توك فيه la mafia كثر من الحبس. كامل ربي منافقين. يخليكم يا حبايب قلبي، انتم الغاليين، انتم الغاليين، انتم الصح. الله يعطيكم ما تمنوا يا حبايب قلبي، ربي يخليكم يا حبايب قلبي. مش من الحقره، انا والله ما نحب الحقره، ما نحبش الحقره، ما نبغيش انا راجل كي سبا يبكي قدامي خو، عيب، هاي فايته فيا. انا جيت راجل، انا تاني لا غابك، هو جايك شغل حنين كثر، حنين ما يقدرش يشدها، راك فاهم؟ déjà هو راه يشتكي لكم يا صاحبي، هو وحده راه يشتكي لكم. كون جا منافق والله ما يشتكي لكم كاع، ما يبينش روحو، ما يبينش ضرو. هم يهدوا فيه، شكون اللي يهدد فيك؟ لا لا صايم، كان والو دروك ما نبقاش نحكي كلشي في العدالة. شكيت؟ قالوا لي ما تحكيش، قالوا لي ما تهدرش. لا انا نهضر غير بال mot de passe بلا ما تجبد اسماوات لا والو. شكيت؟ لا قالوا لي كاع ما تحكيش في الموضوع. صحيح ما تهدرش، مادام ما قلت كلشي في العدالة عرف روحك بلي راك صافي. ال problème انا ماني باغي والو، والله راني نقول ميمي مبارك، كاش واحد عنده خدمة نخدم، والله نخدم، ما ترقصش في les lives، والله لا نخدم. ما ترقصش في les lives، ما ترقصش، تحزم وترقص. مانيش تحزم كاع، لا ما تحزم، jamais تحزمت، خاطر النهار الاول درت الحكم ما كنتش نعرف، النهار الاول درت حكم. لا انا من ولا نفرحهم، نحاول الشخصية اللي نحاول نجيب لهم هكا الامل والحاجة، مانيش عارف شخصيتي هي انا هو هاك. ما عرفتش. انا نعرفك بلي ما تعرفش جاينيه على بالي. كاين ناس هنا اللي عندي هنا، كاين اللي يحبوك، كاين اللي راهم يهضروا فيك في الشر. معليش ربي يخليهم. كاين واحدين يحبوك يقولوا لي وصية ما يعرفش مسكين، وصية رد بالك. الله يكثر خيرهم. هي علي هاد شو كنت نبكي، قلت لهم زعما كنتوا تسمحوا فيا نتوما وتقولي تعليقات سلبية، وين نروح دروك؟ ما كاش واحد من نروح، حتى البيبان برا ما يتبلعوا. طلبت واحد الخدمة باش نحكي لك انا ما فرغ قلبي، طلبت واحد على خدمة قال لي ما قاش خدمك، تجيب لي المشاكل وتجيب لي الهضرة. قلت له نغسل الماعين، معليش نخدم عندك كوزينه نغسل الماعين، بالله عليا الماعين كاع غسلهم، السومه اللي جاتيها لي، مانيش نستعطف في الناس، راني نحلف فيكم باسم الله، والله راني باغي نخدم. كاش وحده عندها نخدم، نجي نخدم. صاي تعبت، مانيش قادر نكذبش عليك، راني تعبت، راني نعصر في روحي، ما راني باغي نتهنى انا وميمتي ناكل خبزه، سلك بنات اختي مساكين هكا، معليش لي جا. ما صح. شكرا لكم حبيب قلبي، راني نشوف التعليقات، انتم حبايب قلبي وربي يعطيكم ما تمنوا، الله يحفظكم يا رب العالمين، وشكرا. رد بالك، المهم رد بالك، تيك توك صعيب بزاف، رد بالك. انت بالك ما راش يدخلك الخير بزاف، انت لو كان راه يدخلك بالخير بزاف وعندك des millions، هاك راهم رفدوك، هاك راهم قفزوا بك، تحب ولا تكره، شعبنا ما يرحمش، شعبنا ما يرحمش، surtout من حاجة يعرفوا فيها الدراهم، شعبنا والله ما يرحم. راهم الناس كي دايرين، مشاهدات كي دايرين، انا كمال قيطاره دار جولة رسمية من ما تجبدش على الناس، ننزل. صح، ما نجبدش في اسمه، انسان دار جولة رسمية من ما تجبدش على الناس، non اسف، بدل الموضوع. كاين ناس يشوفهم دخلهم الخير يديرهم بين عينيهم، راني فاهم فيك وتفهم وحدك، جاتك فاهم تاع ما على بالكش، ما تعرفش. انا امام الله والله ما تخلي دعم كبير، والله يا كانيبال ما تخلي نقولوا دعم اللي تخليه كنت نصرف فيه في رمضان، كنت مشتاقين خضرة، مشتاقين اللحم في الدار، مشتاقين كلشي، التيك توك ما ياكلوش في الدار. la chambre صدقوها عليا، بنت معسكر، وحده سكنت في معسكر اسمها ساره، سكنت في الصديقيه، هي عطاتني هادي وطاتني، والدعم الاخر خدمت به الشومبرا والصاله، ما بقى والو عندي، غير مانيش نحل تاني، مانيش نحل كيما كنت، ومانيش نلعب جوالات كيما كنت. اللي راه يتبع فيا راه يشوف لا est-ce que عندي دعم، حتى الداعمات راحوا، الداعمين اللي كانوا يدعموني والله بقات لي غير وحده نالا طلعت فيا مسكينه، جات عندي حتى لهنا طلعت فيا وراحت، ولا هنا قليل ما كاش حتى الداعمين كبار اللي كانوا يدعموني، والله حتى واحد ما راه يجي عندي. ماشي راحوا. زعما نقول لك تيك توك نقص، مش كيما من قبل، même كاع الداعمين ماشي غير عندك، راهي كاع partout راه ميت تيك توك. والله ما نحوس، ما نزحفات، غير نبغي نضحك، نبغي هكا معاهم، نبغي نلعب معاهم هكا وصاي، ماشي تنقعد عند دعم. ونالا متهليه مسكينه كتر خيرها، بقات نالا الوحيدة هي وباربي. وواحد نضل معاهم هنايا يدخل مسكين يدعمني ديك 5 هذيك لاخو يروح مسكين كتر خيرهم. ونارا تدعم مسكينه، هي اللي كتعطيني مسكينه. دروك انا والله كنت خفتش عليا والله الدعم واحد ما كانش وما نحل. في période صاحبي، في période. والله ما على باغي نرتاح، باغي نضحك ونلعب كيما كنت انا. تيك توك حسيت غاية نتعرف بيكم، نتعرف بهادو، ما كنتش عارف بلي هاك. مش عارف بلي حبس. راني مريض نفسي والله، راني مريض ونرقد بالكسموه بال cachet تاع كانوا هنا عند راسي، الكاشيات راهم خملت رفدتهم، دوك نوريهم لك، راهم هنا. واش وين درتهم اختي؟ لميت عييت ما كاين ناس تبغي تذكر، كاين ناس تبغي تذكر خو، كاين ناس تبغي يدير بك فيديو باش يطلع explore، كاين يحوس على مشاهدات. والله فوق راسي لا باغي كاع les vues نطلعهم complet ويدو les vues، يدو اللي باغينا يدو. انا باغي نعيش بسلام يدو والله كانيبال. اللي باغي اللي خصه les vues يطلع مرحبا به، يد دو لهم abonné، روحوا دو abonné، دو les vues، دو كلشي. الشهرة واعرة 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 بزاف، surtout عليا انا نضريت. ما انت راك في الجزائر، كون راك في اوروبا ولا لا normal، ما تبان لك normal. انت شغل راك في الجزائر. لا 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 لا، لا في بلادي والحمد لله انا نجحت في بلادي وتهلاو فيا في بلادي. نضريت من بعض الناس كما نقولوا 5% و95% الناس كاع طيبين، واحد ما يحصلش كاع الناس. ماشي كل حاجة البلاد خاطي البلاد، كاين الشين والمليح في كل البلدان، كاين الشين والمليح في كل البلدان. انا بالك ما تجيش عليا تيك توك، بالك شخصيتي مش تاع تيك توك، بالك كاين ما شكرا اسلام، شكرا شكرا يا اسلام. ني في الباكوره، واحد قال يقولها ني في الباكوره. ما عندكش كيف عندك لوكي يا صاحبي. عندك لا واحد يقول لي طومبا، والله لا نبغيه. واحد الشخص يقول لي دائما، يقول لي الطومبا، تحلبت الطومبا. positif، شكون positif؟ والله ما عرفتك اختي، والله ما عرفتك positif اختي خويا، ما شنو نقول لك. يبغوك هم يكذبوا، يبغوا نهبلوه. لا لا نبغيهم والله ما نزعف كي يقول لي واش اصلا نحوس عليه، وراه هذاك اللي يقول لي طومبا، وراه قلت لك نحوس عليه وراه. ربي يخليكم حبايب قلبي، شكرا اسلام. واه واه جولة اخيرة. واه ماما انا رايح نرقد والله عييت. عيينا واه عييت، انت كنت البحر اليوم. كملت الله يكثر خير، الله يكثر خير الحباب. ها جيت للبحر ولا ما شكيتش للبحر؟ فرغت قلبك. ما تامنش وحكيت مع واحد الناس ما تبغيني تاع حلوين حلوين، نحكي مع هذا ومع هادي ومع هذا، وهذه هي. ربي يحفظك كانيبال، تشرفت بك خويا وتهلا في روحك. صحيت صحيت. بالسلامة خويا، بالسلامة خويا، الله يسهل لك. خلوا بالكم من جميلة، ما عندها حتى واحد. انا ما على باليش est-ce que عندها فاميله ولا لا، بصح واحد خير واحد تهلاو فيها، سقسوا عليها، والله يفرج على كل مغبون. وشكرا. راني نشوف التعليقات تاعكم، راني نشوف جولة مؤدبة. ربي هو اللي يعلم سبحانه وتعالى، كل انسان ظروفه يا حبايب قلبي. ماشي كل شيء اللي ينقال في التيك توك حقيقة يا حبايب قلبي. الظلم ظلمات يوم القيامة. شكرا لارين الحلوة، شكرا لارين. الظلم ظلمات يوم القيامة. كل إنسان يعلم شخصية الإنسان، كل واحد يعرف شفيه شكاين حبايب قلبي. ما فهمتش، ماشي الأمور اللي يستشفوا فيهم، ما تستشفوا لا في الحبس ولا في المرض ولا في الفقر ولا في العوز. على الدنيا راهي قاسية هكا، علاه نحس قسوات الحياة راهي تقسو أكثر. راكم قاع عندنا هموم، شكون ما عندهاش هموم حبايب قلبي؟ نهضروا بصراحة، شكون كل إنسان راه عنده هم، كل إنسان راه عنده هم في الحياة. انتم حبايبي عندكم هموم، وكل إنسان عنده هم. معليش مدام. معليش ربي يخليك معليش. ومرحبا اسلام ديال خويا، مرحبا درت لك اسلام. معليش حبايبي نبدلو الموضوع، ما نهضروش على الناس، انا باغي نعيشو بسلام حبيب قلبي. راكم باغييني، تمنيت نشوف في ال live، نشوفك في ال live. راني جيت عندكم حبيبي، راني جاني هاي وقلت نطلع عليكم وراني بينكم وبوسطكم. هذه الحياة. شاكي من حبوك، راكم منور التيك توك، هذا بنوركم، هذا بنوركم وبحبكم وبجمالكم وبكل شيء. انتم قلت لكم من بكي، قلت لكم انتم، انا علاه بكيت على التعليقات اكثر سلبية. خاش نلقى تعليقات سلبية قليله عندي، بصح كي لقيت بزاف انا قلت شكاية شو درت، قلت حبايبي سيكرهوني، صايي زعما صايي ما شبغوني كيما داري، صافي حياتي صايي. قلت هكا، قلت عندي غير نتوما حبيب قلبي، غير نتوما الجميلين. قلت صاي راحوا خلاوني، دوك صاي ما عنديش. قلت كون مشيتو ما شكون يعرفني، شكون نتوما يعرفني. ربي يخليكم، ربي يخليكم. شكرا يا حبايب قلبي، انتم الجميلين، الله يجازيكم بالخير. شكرا مدام، شكرا جليس، شكرا يا حبايب قلبي الطيبين، شكرا، شكرا لكم يا حبايب قلبي، يا ربي يخليكم. جاي نشكر واحد الانسانة اسمها باربي، ادعوا لها بالخير. انسانه ساعدتني بزاف اسمها باربي، وانسانه اسمها نالا ولوليتا. لوليتا كانت صديقه وكانت هي الاولى، توحشها بزاف بزاف، هي اول من دعمتني واول ما وقفت معايا، لا يتسمح فيا ولا لوليتا. اشتقت لك كما يقول، اشتقت لك يا اختي العزيزة الغالية. كنت اتصلتي غير هاتفيا، كنت طيبة معايا، وكنت انت اول ما تسقسي عليا، وكنت صديقتي. يا رب انت اول شخص، اول بداية نهار اللي بديت في التيك توك وقفتي معايا في كل، ما نسيتش خيرك. جاي نشكر، نبدا نشكر واحد بواحد. انا كي بديت البداية في التيك توك وقفتوا معايا انتم، وقفت معايا عباية العرب الاول الداعمين كاع الوالا كاع، عباية العرب لا يكثر خيرك، لازيفيب، ستراينغ، ريشه هاد توالا، لوليتا هي الاولى الجميلة الرائعة. كل الداعمين لكم الخير والمشاهير. شنقول، يوسف، سفيان بوعيد، سفيان بوعيد الله يعطيك صراحك، وانت انسان كنت تنصحني وطلعت معك جولات، الله يطلق صراحك والله ييسر امرك والله يكون معك. سمير، سمير انا تعرفت بيك في التيك توك وضحكت معايا ولعبت معايا وكل شيء، انا ما نكره حتى واحد، نحبكم. كادر انا نبغيك ونبغي نزعق معاك تو نائله. انا كادر والله نبغيك، وانتم عزيز على قلبي وحياتي، وعمري ما قلت لكم ماشي مليحة، وانت اكثر شخص جيت عندي في اللايفات كنت تعلمني كي نلعب جوالات. كلكم حبايب قلبي الطيبين. شكرا. وسليمه، يا سليمة اختي، ان غلطوكي بالكلام عني، بصح ربي يعلم سبحانه وتعالى باللي انا نبغيك اختي، انت ساعدتيني. انا بروحي راني مشوكي، ما بغيتش نعبر، بلكي منرفيا، بلك حاجة قالوها لك عليا، بصح تبقي عزيزه وغاليه ودرتي فيها الخير. بصح والله ثم والله ما كذبت عليك في حاجة، ما والله، والله يكثر خيرك وما نسيتش خيرك، ويا ريت ما نخسركش. انا اصلا كي نحتاج مساعدة كنت اتصل بيكي وتوري، نقول هذه اختي وتبغيني وتوري لي، بالك غلطوك عليا. وشكرا، وتبقي اخت عزيزه عليا، ولا يوفقك ويحفظ لك بنياتك. وشكرا. زيدوني المشاهد اللي كانوا يطلعوا معايا. زيدوني المشاهير اللي كانوا يطلعوا معايا، كل المشاهير، مش باغي ننسى حتى واحد. اعطوني الاسماوات كاع يطلعوا معايا. ارسل لي كيما تصور، partager لي. استغفر الله واتوب اليك. يا حبايبي، جا باسم، شكرا يا باسم على ورودك. وباسم باسم حالة خاصة. باسم أنا كنت من متابعينه بسوم، هو تاني فترة تجربة في التيك توك، وربي مسكين هو تاني إنسان جميل، صديقي ونقي، إنسان جميل ونقي ورائع. باسم هكا هنا راك تسمع فيا. انت اجمل صديق واجمل، فوتنا اجمل ايام في التيك توك، وكنت جميل ورائع يا بسوم. كانت لحظات جميلة انا وياك، اشتاق نلعب معاك بسوم، وانت انسان غالي وجميل وتستاهل كل خير. الله يعطيك حياة اجمل واسعد يا رب العالمين. انا والله ماني نستعطف ولا نقول حاجة، انا باغي نشكر كل اللي لعبت معاهم. باغي زيدوني المشاهير اللي لعبت معاهم، زيدوني المشاهير اللي لعبت معاهم. الله لفعة اختي فاطمة، عظم الله اجرك ورحم ابوك يا اختي العزيزة الغالية فاطمة. لفعة اختي الحب، لفعة الجميلة، اشتقت لك كنتي اجمل support ليا كي كنت نلعب في رمضان. ربي يوفقك ويعطيك حياة اجمل وكل شيء جميل يا لفعة اختي. شكرا. زيدوني جيجي، يا جيجي الجميل، يا جيجي الرائع، شكرا على دعمك ليا، شكرا على كلامك الجميل. شكرا لكم على كل شيء معكم في التيك توك وكل شيء جميل. زيدوني اسماوات وسام، وسام الحلوة، وسام الرائعة، وسام الحب، وسام الأمل، وسام أختي، انتي نبغيك عزيزة عليا، وانتي أول شخص ساعدتيني في التيك توك وقلتي لي دير هكا ودرتي لي الأحكام باش ما تضيعيليش الآخر. ريبيكا، شكرا يا ريبيكا على حبك ودعمك لي يا ريبيكا. ماغري بعيدة بس تدعميني. تيك توك واعر، تيك توك يتعب. شنو نقول ريبيكا؟ الله يسعدك يا ريبيكا أختي العزيزة. ريبيكا الحب، ريبيكا الأمل. الله يسعدك يا ريبيكا ويعطيك حياتي أجمل يا رب، وشكرا على دعمك ليا يا رب، شكرا لحبك ليا يا رب. زيدوني شكون؟ جولي، انت اكثر انسانه تضريني في قلبي. جولي، جولي انت اجمل شخص وجميلة ورقية، ولعبت معك جولات ونتمنى كل خير يا جولي. جولي انسانه طيبة وجميلة، الله يسعدها يا رب. الله يعطيك الحياة لك يا رب. عبدو بليكو، انت خويا عزيز عليا ونبغيك، انسان طيب ولعبنا جولات وحكينا، الله يوفقك في مشوارك يا رب العالمين، ويعطيك ما تتمنى يا رب العالمين، وكل شيء جميل. زيدوا عطوني. قادر دقوني جبته، باسم جبته، فاطمة جبتها، كارولين، كارولين تبقى أخت وتبقى جميلة ورائعة. كانت تنصحني نصائح جميلة رائعة، هي ما تعرفش شخصيتي أكثر، بصح نتمنى لها الخير والبركة وتحية لسيارت وتعيش بسلام، وربي يجبر بخاطرها الحلوة الجميلة كارولين. شكرتها. لا ما طلعتش مع كريم، زكي non، زكي لا، سفيان، طلع دعيت لها ربي. سارة، سارة الحلوة، سارة الجميلة، سارة الرائعة، تحياتي سارة الحلوة الجميلة. نائلة نتمنى لها الحياة سعيدة، حياة جميلة يا رب العالمين، والله يسعدها يا رب. وردة، الله يطلق صراحك يا وردة الأخت. وردة أنت أول شخص دخل دعمني، أول شخص دخل غنالي في القاس، وكانت بداية عاد باش ننشهر شوية. الله يعطيك صراحة ويفرح وليداتك وائل والأخت تاعه، الله يجبر بخاطرهم يا رب العالمين ويسر أمرهم. وشكرا لكم يا حبايب قلبي. شكرا يا حبايب قلبي، الطيبين، الرائعين، حبايب قلبي، الحب، الأمل، أنتم الشيء الجميل الرائع. شكرا لأيامكم الجميلة، أيامكم الرائعة يا حبايب قلبي، يا الحلوين الجميلين الرائعين، يا صفي حياتي وأمالي أنتم كلكم يا حبايب قلبي، الحب والأمل، أنتم الحياة الأجمل والأقوى والأرقى يا رب العالمين، وشكرا لكم. بسوم الجميل الرائع، وش حوالك؟ كي راك بسوم؟ توحشتك، ما حليت، ما عيطت لي، ما رسلت لي والو. رحت لك الكبش اليوم، بارك لي. بارك عليك، تقبل الله منك الأضحية يا رب العالمين. عايشك. حلو جميل. وش بيك كي راك تبكي؟ بسوم؟ وش بيك تبكي؟ أنا bien، أنت وش بيك تبكي؟ لاباس الحمد لله، غير دموع، دموع فرح، دموع اشتياق. ما كاين والو، انا خطاتك لحقت retard، لحقت كي قاعد كي قريت اسمي في les commentaires قلت كش ما صرا ولا لا، راني نتذكر في الناس اللي طلعت معاهم كاع في التيك توك، كل التيك توك، مشاهير التيك توك. شي كي بحال كلكم، نقول لك، كلكم. اسمع، شوف شوف شوف، نقول لك حاجة. واو. تيك توك، تيك توك، تيك توك، شغل صوفي، ارسل لي صوفي demande وابس. تيك توك شغل بلاصة danger كيما برا بعد، فهمتني؟ القوي ياكل الضعيف، ما لازمش تكون طيب بزيادة، طيب صح مع الناس وتحترم الناس وكذا، بصح الطيبة هذه بزيادة ساعات تدخلك في حيط. éviter انك تكون نية بزاف، ما تكونش تاني malin، ما تكونش حيلي مع الناس، امشي بنيتك، بصح نيتك هذه استعملها في بلايص برك، فهمتني؟ ممشي تستعمل معاهم نيتك. انا كنت نشوفهم يطلعوا معاك جولة، سما ندخل نقرعج، انت تنزل من هو يكون في وجهك يشكر فيك وكذا وما عرفتش، انت تنزل منه هو يولي يضحك ويمنشر فيك ويهضر ويتنمر وكذا. ما مش بكل يشتيوك، وما مش بكل طيبين، وما مش بكل ناس ملاح. انا مانيش قاعد نقول لك هكا زعما انا دوك اني طيب 100%، انا تاني ساعات ندير غلطات ونغلط ولا، بصح ما نقيش الناس، فهمتني؟ ما كي نضحك في وجه انسان، درك انا لا كان ضحكت في وجهك انت ابدك هو الصح، اني نشتيك، ما نعرف زعما قال اضحك في وجهه لاش تا يكون واش يكون، non. الله تقلق. mais دوك هادو اللي في التيك توك، شوف même فاميلتك، même خاوتك، même من دمك ولحمك باش تتشوكا منهم، il faut تكون عندك مناعة ديما. انا وتوقع مني الغلط، انا وتوقع مني قادر il viendra le jour نغلط معاك. ما ديرش confiance في الناس وما تحطش الناس كامل كيف بعضاهم. حبس النية الزايدة هذه شكيب. انت لك شوف. دوك الله اعلم، انا مانيش قاعد نشكك في نيتك انت، لكان راك صح نيه à ce point لازم ت éviter العقلية هذه، غادي ياكلوك. انا في تيك توك قلت لك شغل برا الحوت الكبير ياكل الحوت الصغير. شنو ندير؟ شدير؟ ما دير والو، امشي وخدم مخك، هذا ما كان خويا. هذا les commentaires يعاونوك، الناس هم يعاونوك كي يحذروك. Par exemple قال هذا الانسان وما يصلحش ولا تولى منه، attention. انا قدام مرة حذرتك في ال privé من الناس، لقيتني لقيت هضرتي صح ولا non؟ أه، صح، ما شاء الله. فهمتني؟ انا هادو beaucoup اللي لعبت معاهم نتايا فت عليهم وكانوا يضحكوا لي في وجهي كيما انت، ووصلت حتى انا مانيش داعم، نروح نشحن بدراهمي باش ندعمهم في الجولات الرسمية تاعهم، و finalement واحد ما جا في الجولة الرسمية تاعي، واحد ما يدعمني وواحد ما يقدر والو. كان يدخل يدير لي قلب اشتراك بكل نفسي يقدروا على جال داعم. Par exemple الانسان يكون bien معاك وكدا، على جال داعم يربح لك العيب. انا combatيت معاه مشاكل، بدوت يا خا واش صرا فيا، واش بكيت، واش تشوكيت. Normalement الوقت اللي وصلنا له دركا، قلت لك انا وتتوقع مني الغلط، normalement ما نتشوكاش من الناس، خطرت même من دمي، ما انا دمي ولحمي وقاسوني، فما بالك انسان براني. انا دركا كي نطلع مع اي واحد نتفكر باللي الناس باللي دمي ولحمي قاسني، سما البراني كي قاسني مانيش حنشوكا. ما لازمش صح تغيظك وكذا، بصح ما تشوكاش وعادي و normal. باسم باسم، والله ماني نستعطف في الناس، قلت لك والله وغادي نرقد في فراشي لا نصبح ولا ما نصبحش. نبغي انا نبغيكم كاع، نبغيكم نتوما، نبغي الناس، نبغيكم جميعا، والله لا نبغيكم والفتكم. زعما انا كون حبس وما عنديش مصدر رزق اخر، انا من منبر هذا نطلب في خدمة، زعما خدمة اللي جات نخدم وصاي ريح لاني تعبت. حاجة مليحة هي لكن انت حاب تخدم. انا باغي نخدم خبز حلاليه. دوك نهضر لك هضره هضرتها انت من قبل في live بعد. شوف شكيب، درك نتايا وليت مشهور غصبا عن اللي يقول انا وانا، انت مشهور بال positif ولا بال négatif، انت معروف، ما تقدرش تخدم في بلاصة راح تصرى الفوضى. شفت هذا اللي خد انا صرات لي يا شكيب، اني شوف اي حاجة قاعد تفوت عليها انت درك فاتت عليا من قبل. انا وليت نبيع في ال live وخدمت في حانوت، كانوا الناس يجيو يشريو على جالي، لاش السلعة ماهيش مليحة يجيو يشريو على جالي ويخليو لي la monnaie، الصرف يخليوهولي. ماشي كي نقول لك الصرف يعني صرف pièce، par exemple القندوره نبيعها par exemple ما على باليش هي دير 150، تعطيني 200 الف، تقول لي 50 الف هذيك نحكمها عليك. انا بغيت زعما انا اش بغيت ندير، ربي لا كتب لي وربي رزقني في التيك توك المرة الجاية ان شاء الله وجاني ندبر راس مال، يوم نبيع بدعيتنا في ال live. هيه بيع في ال live، بصح باش تروح برا انسى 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 شكيب انسى. Première des choses واحد ما يقبلك، ولا كان قبلوك راح يلقى مشاكل معاك. واش هو تولي obligé انت كي تعود تفهم في مخك وتفهم في راسك تولي تحبس، ولا ما حبستش وحدك يحبسك هو، يلقى لك سبه ويحبسك. انا نحكي لك هذه، عمري بكيت في حياتي كيما الليلة هذه. رحت نشفى عليها بلاصة عندنا في قسنطينه اسمها زواغي، طلعت زواغي، كاين restaurant اسمها الماجيك هاوس. السيد اللي كنت معاه يعرف مولاها، واش قال لي؟ فرحني، قلت له اني حاب نلقى خدمة، قلت له تيك توك ما يدومش وهكا، شفت نفس التخمام اللي قاعد تخمم فيه. رحنا عند السيد هذا وانا فرحان، قلت الانسان مادام راح يطلب خدمة ما كانش اللي يقطع لك رزقك. درك انت هذا الانسان انا بعتني ربي عنده، مكاتبه يبعثني ربي عند مول ال restaurant هذا ونطلب منه عمل ويشوفوا ربي est-ce que يقبلني ولا non. رحنا وانا فرحان ضامن الخدمة، قلت مادام يعرف السيد صاحبي هذا دوك يزيد intervenir عليا يدخلني نخدم. ويا restaurant كيما نقول لك classe، كيجيوها غير les chanteurs والقماقم، الناس اللي لاباس بيهم. قلت بلاصة نظيفة نخدم فيها ومنها occupation نحي ال vide اللي عندي. خطرات صايب لي الفيديو قلت لك دير اي حاجة شكيب تعود عندك ال vide في حياتك، ال vide هذا يوصلك دير حوايج انت ما تحب ديرهم. فهمتني. المهم رحنا عند السيد هذا شكيب قرابيه، قلت له انا نحشم، قلت له روح عنده انت، قل له بلي كاين واحد الطفيل حاب يدخل يخدم وحاب كيما نقولوا حنا يسترزق بالحلال. قلت محال راح يرفزيني. ايبا نشوف السيد هذاك راه حكى صاحبي، ضحك حكى معاه، ومن بعد كي عاد جاي عندنا قاعد نشوف فيه من الكارو تاع الطاكسي، شغل جاي محبط هذاك السيد اللي راح ي intervenir عليا، شغل من المشية تاعو. شكرا يا اميره، انت اختي، وكمل باسم، اسف. من المشية تاعو عرفتو بلي قال له non. ومن بعد قلت non، خليني نزيد نسمع بودني خير. ركب معايا السيد هذاك، قلت له ها واش قال لك، واش قال له، devine. قال له ما نخدموش معروف. بصح انا ما تنساش. خليني نكمل لك، خليني نكمل لك. قلت للسيد هذاك طول démarrer بيا نروح، démarra بيا، دخلت البيت يا شكيب، طفيت الضوء في الظلمة، بكيت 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 على الشي اللي على انا وين وصلت روحي، وعلى انا كيف خليت الناس تهز عليا نظره مش مليحة، حتى عاد واحد ما ي accepter ني. اقسم بالله الجهة اللي بكيت عليها شكيب وانا راقد، هادي جيت منين قاعدة تسيح الدموع ولا تحرق من الدموع، رقدت هكاك بدموعي في خدي. ايام بعد غدوه الصباح نط، قلت خليني ندخل نلعب جولات، يقولوا على روحهم طلاب تيك توك. تيك توك كي دار لي cadeau، هذه شركة عالمية، تيك توك كي دار لي cadeau مكتوبش فوقهم بلي اي صداقه، هذا c'est un jeu، الناس تحبك. درك انت باش تقنع انسان ي cliquer على un cadeau ويبعث لك cadeau de valeur، يعني ويشتيك، ما تسيبش عليه. انت قلت له ابعث لي ولا بالسيف تبعث لي، ما تقدر تقول حتى واحد تبعث لي بالسيف، ما يبعثلكش. إيبا هو مادام ي cliquer على le cadeau ويبعتك، ربي عطاك محبة الناس، بالك ما لقيتهاش برا لقيتها في التيك توك. ما تيأس، ما تقلق، ما تحط بصح انا في بالك. المحيط اللي راني فيه صعيب، ساكن في بلاصة. لا يا اخي، واش حنقول لك، انا ما المحيط اللي الحمد لله على كل حال، الحمد لله يا رب. ان شاء الله من قدام غادي نزير، نحاول نزير على قلبي ونكمل في التيك توك. بصح ان شاء الله يا رب العالمين هذا نداء ندير فيه كاش صحاب الخير يعاونوني. انا نطلب دروك من القدام غادي نلعب جولات، وقفوا معايا نشري بدعيات ونبيع وشروا عليا يا حبايب قلبي. شكيب راك تسمع فيا؟ صافي مرحبا. سلمك، واش راك بخير؟ لاباس ولا صافي كان خويا؟ الحمد لله لاباس. وباسم واش راك باسم، لاباس؟ لا bien sûr، اول مرة نسمع صوتك. معليش. شوف، راح نهضر مع شكيب قبل شكيب التيك توك ما تحبسوش، خاطر علاه، شوف مش ماهيش بالساهل باه يطلع اي واحد كيما نقولوا يولي مشهور، فهمتني؟ ربي يعطيك فرصة باه تكون بارز في عالم السوشيال ميديا، فهمتني؟ وباسم واش قال لك؟ قال لك ما تحبسش التيك توك، استغل الفرصة هذيك تاع انك مشهور في انك دير تجارة، فهمتني؟ ما علاباليش واش تبيع exact، المهم مادام الناس عرفوك وداروا فيك ال confiance، سواء عرفوك بالمليح ولا مش مليح، ما تحبسش التيك توك، فهمتني؟ لانه لو نرجعوا للقانون تاع الجزائر، القانون الجزائري، اذا انت راك تشارك في، كما نقول في افعال محله بالحياء، مخله بالحياء عفوا، ولا مثلا، تسب في ناس ولا تقذف في ناس، فهمتني؟ انت ما راكش دير في الامورات هادو، ما تخافش من الجانب تاع الدولة وصدم برك. هذا واش نقول لك باختصار، فهمتني؟ ما تخافش، هذا واش نقول لك من جانب تاع الدولة ما تخافش، مادام انت ما راك دير في حتى حاجة، الدولة راهي تشوف. قادر واحد منا، من اللي راهم يشوفوا فينا، قادر يكون واحد من الدولة راهو يتابع فيك، فهمتني؟ راهو يشوف، ما همش، ناس غافلين، راهم يشوفوا ويميزوا العقلية تاع الناس والتعليقات. كاينة فهمتني؟ أعين لا تنام في الدولة، ما تقدرش تفوتها على الدولة، كاين فهمتني؟ الدولة ما ترقدش، فهمتني؟ معليش. معليش. هذه اللي نقول لك. روح كمل. هذه هي، هذا ما كان، هذا هو اختصرت له باه يكون ما ربي يخليك. فهمتني؟ لا، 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 والو. تعبت نفسيا من شي امور هادو. نفسيا فقط، قلت زعما، مانيش عارف. الحمد لله على كل حال. جميع انسان، شوف يا لطيف، بك الانسان يقول لك الحبس، الحبس ما تتمناش عندك. جميع انسان حب يدخلك للحبس، ولا جميع انسان قاعد يسيك فيدخلك، انت ما قاعد تهضر في كلام عيب. درك هو كي طاقي الشرطة الالكترونية تجي تلقاك تهضر باحترام والناس، وكاينه ناس تحبك، على واه يدور بيك؟ il n'a pas le droit خلاص باش يهضر معاك. باسم هذاك اما تاع يسفهوا ويهضروا كلام العيب ويهضروا في حوايج ما تتهضرش ويتبعوهم يكومونتيو لهم ويضحكوا ميتين بالفرحه ايه ولدي ما نعرف. باسم، هذيك تاع ال tag تاع الشرطة الالكترونية، هذاك ما عنده حتى دور اصلا، ماهوش معليش يمشي. بدلوا الموضوع. فهمتني؟ لا لا، عادي، احنا نتكلموا فيه كلام عادي، فهمتني؟ معليش بدلوا الموضوع، معليش. فهمتني في النقطة هذه. قالت لك وحده باسم غير منك، على وين غير منه؟ على لا. لاكور. ما تردش باسم حمبوك. على وين غير منه؟ كي راكم دايرين كاك باسم، قولي كبش كشيتاه، وين رحت؟ إيه، من بعد ادخل شوف الكبش وعطيني رايك، يعني طلبته في la page تاعي. ما عادش تحل، ما عادش تحل. درك. واحد نلعبو، توحشت نلعب انا وياك. هيا OK، دوك والله على جالك نحل، malgré ما عينيش، بصح والله. ارواح. دوك نحل على جالك. باسم نبغيك خويا، ربي يحفظك. كراميلا، ميرسي يا العزيزة. صوفي، كي راك؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله، بخير. اي صحتك؟ لاباس بخير، انا مع صار صوفي. شكرا. ماشي تسوفي، وانا طول نعيط له السوفي في ال live، كي يدخل عندي نقول له. أنا اسمي سفيان واختصرتها سوفي سفيان. آه صوفي، هي اسمها صوفي. سواء سفيان ولا سفيان كيف كيف. باسم وليدي، ربي يحفظك، شكرا يا سهيلة. ربي يخليك، نبغيكم انا تاني حبيب قلبي، ربي يخلي. ايمي، شكرا حبيبة قلبي. oui، متهلي. شكرا. متهلي في يماه، وانا ديك الخطرة خرج لي un vidéo تاعو دامو وعشاها ومشاها ماما على شط البحر. كاينين ناس هنا كاين ناس قادر يكونوا قاعدين يتفرجوا فينا مش بارين بوالديهم، فهمتني؟ هذا انسان كي قاعد يدخل في دراهم ولا قاعد يلعب جولات او مش قاعد يدي فيهم لروحو، وقاعد يعاون في مو ويوكل في مو ويشرب في مو ولبس، même كذب، même تورنا، même بكل تورني ويكذبوا، موش قاعد يتورني باش يروح يدير حاجة حرام، قاعد يتورني زعما نفترضوا او قاعد يتورني شكيب قاعد يمثل في الطيبه، même مثل الطيبة غير باش يعاون دارهم. كل واحد كيف قاعد يكذب باش يدخل مصدر رزقه، كل واحد كيف يكذب كيف باه يعيش. لا، الحمد لله، حقيقي في كل شيء وطبيعي في كل شيء، زعما روحوا. نفترضوا، انا قلت exemple، عطيتك exemple. واني فاهمك باسم، اني فاهمك، بصح والله الارزاق بيد الله، والشهرة كي شهرت دعيت الله سبحانه في المطر. ادعوا الله سبحانه وتعالى اي حاجة تحبوها. انا بحكي كي يكون حزين ادعي الله سبحانه وتعالى. اصلا انا طلعت ال live نتوحشكم، نقول راني بعيد عليهم، ونقول ولازم عليا نحل live، كان لازم نحل على ال live وانتم عزاز عليا، وشكرا يا احبائي الجميلين. هيا بس نروح نلعبوا. هيا OK، دوك نحلو من بعد. ربي يفرج عليا وعليكم يا رب. صح، bye bye. صوفي، كي راك؟ وين سكن؟ انا من جيجل ودركا ساكن في كوريا الجنوبية. اه، الله يبارك، ما شاء الله. الله يبارك، ما شاء شابة كوريا الجنوبية. الله. مليحة مليحة، تحب نخرجكم معي شوية؟ واه واه. معليش، انت افتح جولة ساعة ودوك شوية نخرج، ما تهبطنيش برك من ال guest، ودوك نخرج ما ونوريكم نقدر ما شوية. يقدرش يفتح جولة وانت معاه في ال guest. لا لا، كي تكمل قصدي الجولة مش OK، صح.